الو. الو، السلام عليكم اختي، ça va؟ لاباس؟ مليحه؟ الحمد لله، ça va. الحمد لله. بهذه المناسبة نحيوا الناس وهران. صح. عندك 22 سنه، تسكني في وهران. صح. واه نيشان. الله يبارك، ما شاء الله، سلام ورحمة الله. معليش. معايا؟ دقيقة اختي، نقول لك ما تقلقيش، حاجة هذيك وحاجه تخصك. صح. تفضل. صح، معاك رشيد شلي. est-ce que تفرجي les émissions ديال قناة اليوتيوب ولا jamais؟ واه نتبعك خويا. الله يتبعيني. صح، صوالح السيد مولاها، صح، كون فاهم. واه نتبعك. صح. الله يبارك، ما شاء الله. رانا في محل، راه كاين واحد الانسان. ايوه. الله يبارك، ما شاء الله. رانا في محل، راه كاين واحد الانسان. صاي. دخل هنايا، انا دايرين مسابقه، سقسيته est-ce que تشارك معنا في المسابقة ولا ما شاركش، وإلا ربح في المسابقة راه يهدي لك هديه هنا في المحل هذا. ايوه، شيرا ما على بالاش شكون، بصح normalement تقول هذا، logique logique تقول هذا. صح، المحل جاي في دار السلام عزيز، هكا نديروا publicité عند وايكي ودور عند كافي باري. صح، معليش، حنا تاني نديروا له. هذا الانسان راه هنا معنا، نجم نفوتها اختي العزيزة ونشوفوا est-ce que تستاهلي هذه الهدية اللي غادي يهديها لك ولا لا. est-ce que راكي واجدة اختي العزيزة؟ واه واجدة. صح. شكون هو اول انسان تعرفيه يدير هذه الحاجة على جالك ويهدي لك هذه الهدية؟ شكون دوك شوف شكون. اعطينا الاسم تاعه ولا راك en couple. صح، هاي. ça fait pas longtemps في العلاقة تاعك انت وياه، قال لي عندي واحد الشهر انت في العلاقة انت وياه. صح. واه. شكون هو اول انسان؟ تعطينا الاسم تاعه. يوسف. يوسف، هذا يوسف، est-ce que اختي راكي في علاقة انت وياه؟ يوسف ماشي يوسف السيد، ماشي يوسف، صاي صح. واه. راه معاه en couple هذا يوسف. معليش نقولوا السيد هذا يوسف راه en couple معاه. لا، راكي غلطه، زيدي تاكدي من المعلومة تاعك باش غادي تخسري ال cadeau. غادي تخسري. زيدي تاكدي. راك في علاقة انت وياه، ça fait pas longtemps انت وياه. وليد. وليد ماشي وليد، تما يوسف اللي راه en couple معاه، سمعها هذاك يوسف. صح، نقولوا بلي السيد سمو يوسف، السيد يوسف هذاك على باله بلي راه تهضر مع السيد اللي في الكاميرا، وعلى باله بلي كاين وليد واحد اخر. زيد معليش. لا، راكي زدتي غلطتي حتى ماشي وليد هذا. صح، غادي نفوتوا لاختي العزة، بالك تعرفي في la voix تاعها. ايا غادي السيد يهضر معاها، صاحب la voix دي تحكم officiel. واه. صح. اهدر صاحبي اهدر. السلام عليكم. الو. الو الهام. زقي حنبوكي باش يسمعوا. صح، تحاوتي الو الهام، وتحاوتي غير جبدها. شداك شد، ما تلعبش، تلعب هادو les jeux، ما تضربش روحك في حيط كحل. الو. الو. واه. راك تسمعي فيها هكا؟ هاي نسمع فيك. تما اش باين نقول لك، كانت باينة تكمل كيما هكا. هادي صاحبي نعشيطك ما كانت باينة. السيرة جبدت لك équipe. عرفتي هذا شكون ولا ما عرفتيش؟ تاع ما عرفاتك. ما عرفاتكش. سيد احمد. سيد احمد شو هذا؟ يعني لا صافي، شافي نقول لكم ذاك، شوفوا هادو نسا كيما نهضرهم دو اليامات. اختي ليزا، هذا الانسان اللي راه معنا هو محمد. محمد ماشي وليد، ماشي سيد احمد، وماشي يوسف. صاي تما يوسف السيد اللي راه en couple معاه، قالت لك في علاقة، على باله بلي كاين وليد ومحمد وزيد، وهذا كاين والد ومحمد وسيد احمد، وسيد احمد على باله بلي كاين والد ومحمد ويوسف، ومحمد على باله بلي كاين، فاهم؟ هذوك الربعه شيره واحدة طيحت ربعه، تما هادي عدت، هادي شغل دارت ربعه رجال، دارت ربعه، تما عدت ربعه. Normalement الراجل يعدد، دركا النساء راهم يعدوا، راك تشوف. بعد تقول ليش انا خاطيني، انا شو دخلني، انا اللي نوريكم، انا شفت انا نوريكم. دركا النساء ولاو يعدوا، الراجل دركا صايم ما كانش هذيك تاع ربعه، دركا واحد دركا من بعد يقول لها باللي est-ce que تبقى تزوج ثلاثة ولا اربعة، تقول لها لا انا الاولى، وتقول تغير عليا، وانت كي دايرة اربعة، شي راها دايرة اربعة، راها معده شابه ورده direct، شابه ورده راها دايرة 8 ولا 9 ولا 10 زعما باش تفهموا، ماشي شابه ورده راها فاهم شابه. هذه الشرح حل عندك دركت ايش؟ انا عارفه شو قالت لها؟ شو قالت لها؟ لا اختي ليزا، هذا الانسان اللي راه معنا هو محمد، صح. اه، محمد انا عارفه. Est-ce que في علاقة؟ عرفاته. يا اختي. عرفاته محمد، قالت له انا عارفه. سقسيها est-ce que راه في علاقة يا محمد. اه، محمد انا. محمد غيخرج، تبان لي هنا غيخرج، صاي ما تزيدش تسمع. الاولى شيرة كاع ما قضبت لا ب la voix ولا بالاسم. عارفه. Est-ce que في علاقة انت ويا اختي ليزا؟ لا. كيفاش لا اختي ليزا؟ Damn، لا محمد، لا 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 لا، مالكم خي عندك ريني محمد مش في علاقة هي وياك، وانت قلت لهم راني في علاقة انا وياه، انا وياها. انت في علاقة انت وياها؟ علاقة شغل. لا، قلت علاقة، قلت علاقة الاولى، قلت انا واني en couple معاها. سيد سقسي قال لك est-ce que راك en couple؟ قلت له واه. دركا انا تعبني نقول له خرج ولا شو دير، انا ما على عندي في بلاصة تما خي، انا تما ما نقردها direct. علاقة شغل à la française. À la française. واه. اي عندك علاقة à la française، الله يهديهم خي. وين à la française صاحبي؟ ما بغاش تولي algérienne. انا كيف كيف زعما نطلع بشي غلطيه. كيف انا كانوا zéro. لما كان في علاقة بصح ماشي علاقه، لما دي ام محمد ما تكرتيش. L'essentiel اختي ليزا راكي خسرتي معنا الهديه، dommage. لا، خسرت. غادي تبلوكيها tout de suite؟ لا، خليها خليها، بالك عندها une chance، خليها تفهمك او باينة. انا كنت جيت بلاصتك طلع عندها للدار نصهدها بالضرب. شا تصهدها صاحبي؟ ما تبلوك، شا تبلوكيها هذيك؟ كو غيرها شي كو غيرها، par exemple كرة خادعتها مع واحد، خادعتها مع ثلاثة، وهذوك ثلاثة على بالهم باللي شغل هادي خادع شغل الشيرة راها دايرة مانيش فاهم خوتي، راكم فاهمين؟ صدمة العمر. سي شغل ما عندك ما دير، ما تبلوكيها ما والو، خليها. ماش خادعتك مع واحد، خادعتك مع ثلاثة. Normalement نتوما للربعة تتفاهموا واش ديروا ولا طواب، على باليش خير ما عنديش. Dommage اختي ليزا، merci beaucoup، ربي يخليك باش تزيد نفوتوا وخدا. خويا العزيز تشارك معنا؟ شا تشارك معنا؟ صاي تا شي يشاركوا معاك السيد. هنا بارك الله فيك، السلام عليكم. خطرة الجاية علاقة à la française هذه كاع ما كايناش خوتي، يا علاقة يا يجبدها هاتريك. والله واحد نيشان قال لك هاتريك، ثلاثة direct، ربعة ماشي ثلاثة صاحبي، super hat-trick. شيرة راه خارجة.